اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، كما كتشاهدوا معنا عملية contrôle لفيدراليه مدينة الدار البيضاء بالنسبة للمسابقه ديال اولى جرار جوج عند احد الابطال الكبار، بطل الغني عن التعريف، اللي هو البطل الكبير احمد دينار، اللي كيحرز على الرتبة الرابعة داخل مسابقة ولا جرار جوج داخل فيدرالية مدينة الدار البيضاء، والرتبة الأولى داخل الجمعية المديونية الثقافية. اللهم يسر. كما كتشاهدوا معنا الخوت، اليوم جينا عنده فمن ال contrôle الحمامة الفائزة بالرتبة الرابعة. اللهم يسر، اللهم بارك. خويا دينار، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا اخويا بالعيد. دير اخويا دينار، كلشي مزيان؟ هاني، كلشي مزيان. مبروك عليك. بارك الله فيك. مبروك المنطقة اللي كتحضر فيها هنايا، ومبروك عليك في هذه المسابقة اللي كتحتل الرتبة الرابعة داخل فيدرالية الدار البيضاء، والرتبه الاولى بالنسبة للجمعية المديونيه، ياك؟ الثقافية. ياك، الرتبة الاولى. الرتبة الأولى. تبارك الله، اللهم بارك، مبروك عليك. وكيحضر معنا واحد البطل تا هو بطل الجمعية ياك؟ زيانية الضرب. الزيانه الدروه، كتلعب جمعية الزيانه الدروه. اللهم بارك والله يسخر. تبارك الله. خويا دينار، اول كلمه، شي كلمة حول المسابقه، الشعور ديالكم بعدا، اولا الشعور ديالكم. كنقول لكم مبروك والف مبروك. أنا فرحان، أول مرة كن déclarer في هاد العدد ديال الحمام في الفيدرالية الدار البيضاء. كنشكروا الأخ مملوك والجمعية والناس اللي ساهرين، ال convoyeur وكلشي، والجمعية تاعي حتى هي اللي لعبت فيها. الجمعية المديونيه. الجمعية الثقافية. اللهم بارك. وهي ديال الحمام اخويا. هي هذه اللي اختها اللي طلعت بها في الشاويه، première جرها في الشاويه، وهذه اللي الذكر هذا الحمام. بلاتي اخويا، سميتو نهضروا بعدا على هذه الحمامة هذه. اول حمامه تبارك الله ديال فائزه بالرتبه الرابعة في مسابقة ديال اولى جرار جوج داخل فيدرالية الدار البيضاء. وهذه هذه الاخت ديالها. هذه الاخت ديالها حتى هي. première جرار في الشاوية. الشاويه. الشاوية. الشاويه كامله. في العصبه، première في العصبة و première في الجمعيه. تبارك الله، اللهم بارك. ولا جرار نيت. كنشكر خويا طارق الحكيم. اللهم بارك. يسخر. وهاد la lignée هادي ماشي اول مرة غدير هاد الفرق في ال déclaration هنا في الجمعية ديال الدار الزيانيه. من ال vitesse كيديروا، كيهربوا، تبارك الله هاد la lignée. تبارك الله. هاد la lignée هادي. هاد la lignée. ونخليو البطل ديالنا يتكلم من على la lignée ديال اخويا. هي من دينار. ديال خويا طارق الحكيم، وامهم ديال يونس رزقي، فيها شارل كنز وكوبمان. بالنسبة للاب قلتي شكون اللي فيها؟ ديال طارق الحكيم. ديال طارق الحكيم. تبارك الله. ديال يونس رزقي. وبالنسبة للام ديال يونس رزقي، ياك؟ تبارك الله. بالنسبة ديال الاخ طارق الحكيم، بالنسبة للسلاله ديالها شنو فيها؟ كلها ليو هيرمنز. كلها 100% ليو هيرمنز. تبارك الله. وبالنسبة للاخرى؟ ام فيها شارل كنز ياب و فينسترا كوبمان. فينسترا كوبمان. تبارك الله، اللهم بارك، الله يسخر. تبارك الله، اللهم بارك. بارك الله. لقيتي ما جات الحمام اخويا ديالنا، كنتي حاضر في ال déclaration؟ كنتي مريح ليا، كتبرد ليا مع راسك، ياك؟ عرفتي جات. جات، كتبع ال live ديال الاومني بيجون. كنشوف. تبارك الله. ايوا ديك الساعة باش عرفتي راسك م déclaré مزيان؟ عرفت بلي اومني بيجون ما بان عنده والو في ال live. صافي صورته لحت. تبارك الله، اللهم بارك، الله بارك. تما بداو الاتصالات مع شكون الاول، شكون الثاني، الثالث، الرابع. جاني السيد دار لي contrôle من الجمعية ديال من الجمعية ديال الدار ديال المديونيه. اللهم بارك. امور دازت بخير الحمد لله. الحمد لله. كنشكروك انت. الله يحفظك اخويا دينار. وشحال من حمام ديتي المسابقة؟ 20. شحال جات تقريبا؟ 18. بقاو جوج. بقاو جوج. تبارك الله. ما جاوش. meilleure colonie اخويا دينار، مبروك عليك. شكرا. واخويا دينار، بغيناك تكلمني على خصوصا هذه الحمامة اللي قلتي اخت هذه الضربة première في الشاويه كامله، première في الجمعية و première في الشاويه. بالنسبة للجمعية ديال المديونيه؟ لا. ولا بالنسبة الزيانه. الزيانيه الدروه. وبالنسبة للانجازات ديالها في هذا الموسم، اول انجاز ولا؟ اول انجاز ولا شمطاق في vitesse، ما لعبتش مزيان vitesse. شنبوره هي، نشوف شنبوره. 2024. حمامه كبيرة 2024 حتى هي. ما لعبش ذاك العام انا. هذا العام هذا الحمام هذا تفرخ وما لعبش ذاك العام. ما لعبش ذاك العام. مش باغي يلعب. 430 وهذه 457. دوك النص اللي باقا الخوت. حمامات ملاجين ديال ذاك العام. ما لعبوا حتى ما لعبوا حتى سباق ذاك العام. ما ترينا وما والو. كان باغي يلعب. شحال بغيت نسوق واحد القضية خويا دينار، شحال واحد كيقول الحمام الا ما لعبش وبقيتي مخبي العام الجاي ما يدير معاك والو، علاش؟ لقاش ما لعب، ما ترينا، ما دار والو. عمرهم لعبوا والو. يلاه ما ضربوا. عمرهم دخلوا حتى ال panier. يلا. ووصلت المسافة ديالهم، انت عطيتهم وقتهم، ما كان العام فيه الشتا، ما فيهم كبرنا على داك الشيء ديال التسخسيخ تتقاد الجو. والغريب اخويا دينا، والله الا الغريب، شحال من واحد كيقول الحمامات الا ما لعبوش، ما ترينا ما والو، راه ما عمرهم يديروا شي حاجه. العام ريشه ما هزيتهاش. يلا تبارك الله، اللهم بارك. ياكلوا فين نحسوا هنايا. وهاد la ligne راه ماشي يلاه اول مرة غيديكلاري، راه خوتهم. كل عام كيعطيوني déclaration هاد. سبحان الله العظيم. بعتوهم داك couple. بعتي ال couple ديالهم بيو بلا الاب والام. واحد في الداخله، واحد في مراكش. ما مشات. ما يمكنش ترجعهم، تقول لهم بغيت ترجعهم. نقدروا نرجعهم، يدري راه هذا. اي الله عمره ديال اللي داهم. راه هذا. اخويا رسالة اللي داهم، انت كتسمع خويا دينار اش كيقول. الله يسخر لك. الله يسخر لك. خويا زكريا، بالنسبة للاخ زكريا، العام مريع ياك؟ ما صافي. ما مولع ما والو ياك؟ لعبت في الاول pocket، صافي وانا نحبس. جاك ال pocket في الحمام خليتيه. حنا نريحو. عام اخر ان شاء الله. الولاعه راه ماشي عام ولا نهار ولا يومين. الولاعه راه على الدوام، اما لك كنت تولع على نهار ولا على يومين ولا عام راه تزيد. لا. راه تولع فيها. اي غادي نتولع. اخويا زكريا شدينا فيديو. هذه دابا في الشاويه. في الشاويه تبارك الله. تما الخوت ممتازة تبارك الله، باش نتقابل مع الشمس. شفتيها العين ديالها اخويا زكريا؟ كون هاني. العين ديالها قرب ليها، قرب، تبارك الله، اللهم بارك. زوينه. زوينة تبارك الله. ما كيبغيوش هذوك كيحلوا الرجل ديال الحمامة بحال هكا، ما عرفتش علاش كيديروا لها بحال هكا. كيفاش؟ كيشدوا الحمامة كيحلوا لها. كيبغيو يفلعصوا. كراطي. جنيحات تبارك الله، اللهم بارك. الحمامة 2024، والغريب في الامر خويا زكريا الحمامة كتبان بحال باقا شبوره. سبحان الله، هما la ligne دايرة بحال هكا. بالجمال ديالها. 2022 2023 كاملين كيبانوا بحال هكا. زيت العود داكشي علاش. ياه، زيت العود علاش ناكلوها وزاد دينار اللي كتعطيها اليوم. هانتوما الخوت. بالنسبة خويا دينا، بالنسبة لك كاين شي وقت عندك كاين شي؟ طايره من العشية للعشيه، ما عنديش الوقت، ما عنديش اللي قابل اللي يقابل راسك. قاب بوحدك. مشكلة صاحبي. طايره من العشية للعشيه. هذا ال programme درتو انا وكريم، كيخدم داكشي اللي مرتاح ليه. كريم يونس كنشكروه تما المنبر تاعو. تحية الاخ كريم، تا هو اللي كيتشاهد معنا الفيديو هذا. العشية نطير بشوية عليا، كاين داكشي اللي غدير يجيب لها التيسير. ولكن طير مع العشية معاش تقريبا بعد 5:30، 6، 6:30. العصر يبان لي جو مزيان طير. ما يكونش الريح ولا يكون البرد ولا يكون ماشي مشكل. لا لا خيكون الريح، ما يكونش غير ملي طايحة بزاف صافي. انا شي جو ديالنا قاصح شوية هنا. حسيت بشوية الصهد شوية، ولكن في البرد قبل ما ما كاينش فين تخبى، ما كاينش فين تخبى اخويا دينار، والو ما كاينش فين تخبى. شوفوا الخوت كما كتشاهدوا معنا، والله ديال الاخ البطل ديالنا احمد دينار، وقت تبارك الله، اللهم بارك. سير اخويا زكريا، هاد العلامة ديالنا هانتوما الخوت، اللهم يسير، تبارك الله، راه اللوط مزيان، اللهم بارك. اللوط نقي و la réaction داكشي زوين تبارك الله، الحمام قليل، اللهم بارك. خوت اللي بغى يديكلاري يكون عنده الحمام قليل، ما يكونش كثر الحمام بزاف. اللهم بارك، الله يسخر، داكشي زوين تبارك الله خويا زكريا، الوقت مزيان. هنا في كيعومو، هنا la piscine ديالهم ياك؟ كنضحكو. هانتوما الخوت. داكشي تبارك الله قليل. الحمام ديال العصاب. تبارك الله زوين داكشي. الحمام ديال العصاب اخويا. اللهم بارك. ماشي يلاه اول عام غيديكلاري. في العوصه. اما القديم. للتذكره الخوت، البطل ديالنا احمد دينار. القديم راه راس. احد الابطال كبيره، احد الابطال الكبار داخل جمعية اخير داخل الدربيات. بالنسبة للديربي، الديربي كنتي ديكلاريتي في الديربي الصف اخويا ديال شحال كنتي ديال الرتبة؟ الاولى والسابع. الاولى والسابعه. شحال اش معام هي اش معام كنا 2017. 2017. باقا ديك الحمامات اللي عندك باقا ديك؟ بنتهم هربات لي. هي. جيب بنتهم لي. بنتهم كانت في الديربي وجدتيها؟ بنتهم. وهربات. لا، جبتها هذيك اللي الديربي، شريتها وهربات لي، بقات بنتها. وهذيك اللي هربت ما رجعت للديربي واقيلا. هي ما رجعاتش. دابا رجعت لقات الديربي ما بقاش زادت فحالها. ما بقاش الديربي واقيلا، تريب داك شي بلاصة ولا دار فيها الديربي اخر واقيلا. خويا لؤي قال لي ما داروا l'inventaire، ما كايناش. ما كايناش. اما ياسير. ولعوا فيها. هذه اختها هي قلتي بنتها ديك اللي كنتي ديك الديربي الصافو. تبارك الله، اللهم بارك، دفريه. تبارك الله. من بعد لي شدات عجبها بالعيد. ثواني، تبارك الله، اللهم بارك. كلهم ابطال هذه. هو premier رسمني في العصبة، premier جمعية، مش 10 première ات خوتها. تبارك الله. كاينه كاينه كاينه، تبارك الله، ممتاز، اللهم بارك. شو كيدير شديتها. بالنسبة لهذا العام اخويا دينار ما لعبتيش بالحمام بزاف ياك؟ لعبتي داك الشيء قليل ياك؟ ها؟ 30 حمام. صافي، وما كنت تلعب 50 60، هذاك الشيء صعيب ياك؟ ما بقاش داك الشيء ياك؟ صعيب، شحال اللي غيعاونو غيقابل معاه. لا لا، صعيب صعيب. هذاك الشيء اللي سلكني انا. داك الشيء اللي غيسلكك انت، عندك الصحه. بقى مرتاح، واخا ما نديكلاريش بقى مرتاح. بقى مرتاح، المهم داك الشيء قليل وزوين. شي بكري خلاه الشيء على راسو. كي préparer راسو على خاطر تسخن الحال كتشوف. شي الحمام ديال العصار. كيضرب في العصار. خصها 3 شهور ديالك باش كيوجد. وكاين اخويا دينار 30 حمامه نيت كاين مغربله منقيه. صاحب كلشي داك الشيء. شحال من عام وانا هزان الحيلة. ديال الحمام. من 99 وانا كنشري. ما كاينها 70 80 100 هو. 140 واحد. لا، صعيب صعيب صعيب. وماش غنقول لك اخويا دينار، مبروك عليك والف مبروك. بارك الله، اسمح لي. مبروك عليك على هذا الانجاز. بارك بارك. الرتبة الرابعة راه ماشي سهلة اخويا دينار. تعاود ان شاء الله. وصلت تقريبا شحال شي تقريبا شي 7000 وشحال. شي 7000 وشي حاجة تقريبا ديال الحمام، اللهم بارك. و premier في الشاويه. 10000 حمامه. 10000. 10000 حمامه، premier في الشاويه. في ولاد جرار. Premier في الشاويه و premier في الزيانيه ياك؟ في نفس العام، حيت لعبنا حنا في الشاويه ولاد جرار قبل من كازا. ايوا هادشي اللي كاين، مبروك عليك اخويا دينار. حافظ الطريق. باش بلا ما نطولوا على الاخوان في الفيديو، مبروك والف مبروك مرة ثانيه. شكرا. الخوت، كما شفتوا معنا كانت عملية contrôle فيدرالية الدار البيضاء على البطل الكبير احمد دينار اللي كيحرز على الرتبة الرابعة داخل المسابقة ديال الاولى جرار داخل فيدرالية الدار البيضاء، والرتبه الاولى داخل الجمعية المديونيه. الخوت، هادشي اللي كاين، بلا ما نطول عليكم، دمتم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله عليكم الخوت، الله يعاونكم.